حبيبي. عيوني. ايمتى بدنا نعمل عرسنا؟ عن قريب. وين بدنا نعمله؟ هون بنعمل شيء بصالة، بأي صالة؟ هون؟ ما بقبل هون، بدك الناس تحكي علينا؟ لا انا ما بقبل الا بلندن. بلندن؟ ايه. مرحبا. أهلين. ممكن سؤال؟ لو انت عندك حبيب، خطيب يعني خطيبك، تمام؟ وصار وقت عرسكم وحكى لك بدي اعمل لك عرس هون على خفيف بالمدينة بصاله، تتشرطي عليه شيء؟ لا والله، لو بيعمل لي اياه بخيمة بقبل، لو فطم لي بصل وخبز وعشاني بصل وخبز بقبل. طيب شكرا. انت هون على طول؟ شكرا بابا. ايه. ايه. انا وانت لازم ننفصل. شو عم تحكي انت؟ عقلك ما يطلع لعقلي، انا لقيت البنت اللي عقلها مثل عقلي حارتبط فيها. مين هي البنت؟ ما بيهمك. لا بيهمني، رح اعرف مين هي. تزوجيني؟ شو؟ بدنا نرضى يا زلمة، ما في هلا رضا. تجي، هلا تجي. اسلم علمي، اسلم علمي. طحش وفحش عندكم مهمة. المصاري. ما تاكلوا اهم شيء، رح اعطيكم بدكم اياه، بس اهم شيء تنجحوا فيها. ايش هي؟ جودي، اليوم عرسنا. شو؟ مين انت؟ سلام يا قطة. تفضل شوف حبيبتك. هاي الحركات امسكي العلم. حركات شو؟ هاي الحركات ما بتمشي علي، حركاتك هاي حركات الافلام. انت الم بنت في الكره الارضية، انا كيف كنت احبك مش عارف. انا ندمان كل لحظة عشتها معك، تمام؟ سلام يا قطة. ايه زمان شفت هاي الخطة رح تنجح الثانية. Thank you.